بارك علينا هاد القطيره ديال زيت العود في الفطور. نوضي دخلي البيت، راه معايا واحد السيد. تينا بيت؟ راه دارنا كاملة يلاه بيت. نسيت، صافي دوري وجهك ليه. زيد اسيدي، زيد زيد زيد. ها انت، ها الثلاجه، شوف لي مع راسك. هات، لا لا لا، ما تبرزتش مع الباب، حيت كنت مفصلة باش نقدر نخرجها مع الباب، ولكن الثلاجة راه باقا garantie، خاصك تبدل لها الموتور، تركب لها بوله لداخل وتعمرها بالغاز. ها هي عندك ثلاجه. وعلاش داك الغاز القديم اش درتي به؟ هو اللي عمرت به البوطه الكبيرة باش كملنا الشهر. قلب قلب. كتبرد. جيب لها غير الثلج غتولي تبرد. وعلى هذا الحساب راه ما بيعش ليا الشريف الثلاجه، راه بيع ليا ماريو. لا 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 لا، الله يرضي عليك، حنا دابا كنهضروا على الثلاجه، بقى معايا في الثلاجه، اش داك تمشي ماريو؟ وزيدوني اش بغيتي بشي ثلج؟ بنادم كيجيب الماكلة كيديرها في الثلاجة باش تبرد، كيخرجها باش يعاود يسخنها، وهذا هو المرض. ها هي الثلاجة كتسخن direct. وبلاتي نتصور مع المدام، كتصيفط لي دوك التصاور. ديالي؟ ولا صاحبي ديال الثلاجه. تشاور مع المدام، غا هو عافاك ما تعطلش عليا، راه ما لاصقني عليها حتى واحد. صافي يلا سير، الله يسر الامور، ما كاينش شي عربون ما نضحك معاك. عارفوا ما شاريش انا، هات يضيع لي وقت. انت علاش باغي تبيع الثلاجة؟ وحنا من نهار غلات الوقت ما كنحطوا فيها اللحم، ما كنحطوا فيها خضرة، غا شاده البلاصة وكتبقى خاوية. وانت براسك خاوي، مالي انا ما بعتكش. ومنين الثلاجة؟ وانت راك تافك ونفسك برد من الثلاجة. وداك الشيء علاش بغيت نبيعها، باش ما يبقاوش عندنا جوج ثلاجات في الدار. هذا ديال الهري وهذه ديال الخضرة. دابا حنا شحال كنخسروا في الشهر؟ هاد الساعة كنخسروا على بعضياتنا. ولا المصروف شحال كنصرفوا في الشهر؟ تاش كنصرفوا اين مصروف؟ تيكون عندنا ما نصرفوه. هضر، انا راه صابره معاك صلاح. وانت كيفاش صابره معايا؟ انا ربك النهار الاول قال لي تعيش معاك غير بالخبز واتاي، انا plaisir مني كنزيد زيت العود. هي قال لك الخبز واتاي في الفطور ماشي كل نهار، وهي 20 با الله يرحمه. وصافي غبك مات، ترجعوا في هضرتكم وتقلبوا وجهكم. ودابا حنا شحال جامعين؟ جامعين راسنا. كون كنا جامعين راسنا كاع ما نغرقوا هاد الغرقه هادي. شوفي جمعي معايا راسك، راه الوقت تزيرات. انا من اليوم غنولي نباتي. فين تبات؟ غنبات في محالي، ولكن حبسي عليا داكشي ديال الشليط والمفور والمحمر والمبخر والمجمر، داكشي ديال البدخ، يا انا يا هو في هاد الدار. انت هادشي حنا فين كنديروه؟ واش حلمتي بيه؟ وغا حبسيه وصافي، الاحتياط واجب. وشوفي ما باقيش نشوفك تتزرعي ليا الند في مطيشه وتحطيها ليا في الصالون، هاني كنقول لك. وتا خويا شوف نقول لك من اليوم ما لا باقيش انا وياك نتزايدوا في الهضرة، وواحد جوج ثلاثة طيح تسخف ليا ونفيقك انا بالبصله. علاش انا غتبقاي تسمعيني هاد الهضرة؟ شوفي يا اختي، حنا غنديروا بحال الكور، كل يصرف على راسو. اييه ما قلتي عيب. ها الباي ديالي هنايا، ها هي 10000 ريال، كل مرة كنشيط منها شوية لدوير الزمان. ها انا وقفت على هاك. ها هي 10000 ريال، ها هي دابا نقيدوها باش اللي حط شي حاجة. ها هي تقيد. صلاح وفاتي 10000 ريال. هي تقيد تاعتي. وفين هي الباي ديالك انت؟ الباي ديالك انت؟ ها هو. وهذوك راه فلوسي. شنو هو؟ فلوسك؟ انت دار رزقك يضل يتهز ليا من جيبي وكندير راسي ماشي في والو، حيت كنراعي la relation. هذوك راه بعت فيهم ذهبي. وانا بعت فيهم ضميري. دابا جبت الفلوس باش نكملوا الشهر. الا كملنا. انت راه الواحد ما يكملش معاك الهضرة. وانت الواحد ما يكملش معاك الشهر.